زنورة سوكيني والرضا يرين كيس انت توقع السر والتوبة نغيسا وكيس نماد لوطار نغري بابا ضمعون كيسا شنو يدرس زاد وخشابا يعيش ساين نادي ترورو راس نعشيب ما غنسولي في ليا وين قرعين الشرابا سوت انت تمغرت للراوي حاضر دا أريد قال مرس الحرام راست وجاب بصرين كله غينها نوريقي الكدوبة الحرمة نونا ما يحاضر ناري سفليد نكي يخفينو كتنتزي اللي غور نتوبة ونايميني توقرن يا نساتي تنبها راسني ما الخوف ربي يريد نبا يغوري تنصح يا نلوح الكتوب إلا العيب اختني أصلا ربي دو شفيعة فوق قدرت نضم قرنا له فور قزا والناس مال التوحيد نغلف رايضة الناس راس نسين غمقارة نتمنادا يغيسي مالو رارتا سيت ندولو قود قناضا متتيها اختي لساني نشربا تدوس طورة تمون تقرو نشربا تالي غين التمن لحشمة العرضة سكرنتي قماد الرياضة ولا الذهبة تعيش سونا مرس الحرام وراس العجيب وانا ريح خاق الخبرة دي تدوس الحزة راك ميستمد انتي ميزار الصيادة سكرنت لك وراسي انت اللي نار تجدبا طغم الحنة سالو انتي والزر رفوذا يسور دي سنة النبي لعنة الله تعاوت موتي تل الصوت نسن قرى تعبات أحاي موريقا